كانت في ناس بتقول ان انت بتضيع وقت، يعني ده دي الحاجه الوحيده اللي كانت بتخليني ابقى متضايق، ان في ناس كانت بتشجعني وفي ناس تانية تقول انت بتضيع وقت، دي حاجه صعبه عليك. فانا بقيت لما بسمع اراء زي كده ان انا بشتغل على نفسي اكتر عشان اثبت لهم فعلا ان هي مفيش حاجه مستحيله.